مرحبا بكم في حلقه جديده على قناه سالزفيل. واليوم غادي ندير لكم لا فيديو او الموضوع اللي طلبتوه مني بزاف، اللي هو يا كيفيه زياده الوزن او لا بريز دو ماس بالنسبه للناس اللي تيديروا لا ميسكولاسيون. لا بريز دو ماس سمعت لي بحال لا بريز دو ماس. ايوي هاد لا فيديو طلبتوها مني بزاف، خصوصا الدراري اللي تيديروا لا ميسكولاسيون، وخصوصا الدراري اللي تياخذوا دي بروغرام اليمونتير ديال دوطخ بادي بيلدر او لا دوطخ سبورتيف، و تياخذوا دي كومبليمون اليمونتير et en fin de compte il y a pas de résultat. دونك في هاد لا فيديو غادي نشرح لكم علاش هادوك الناس اللي هما ضعاف وما تيتزادوش في الوزن و سي ديفيسيلمون باش تيزيدوا واحد كيلو 2 كيلو 3 كيلو، حيت انايا كنت ما بين هادوك الناس. الحمد لله جي شونجي ان بتي بو، وغادي نقول لكم مي زاستوس كيفاش من بعد، ماشي في هاد لا فيديو حيت ديجا هاد لا فيديو شويه طويله، دونك غادي نقسموها ان شاء الله. وشنو هما لي زيرور اللي تيديروا هاد الناس خصوصا اللي تيكونوا ضعاف وباغيين يزيدوا في الوزن؟ دونك الحمد لله ما كاينش شي حد في المحيط ديالنا، يعني من بعيد او لا قريب، اللي تياكل بزاف وما تيتزادش في الوزن ما تيبانش فيه. تنقولوا فيه السينتا، il se peut يكون فيه السينتا، مي il se peut هذاك الشخص انه لو ميتابوليزم دو باز ديالو تيحرق بزاف، يعني لو ميتابوليزم دو باز ديالو غادي يكون واحد 2000 كالوري او لا 2500 كالوري. شنو هو لو ميتابوليزم دو باز؟ لو ميتابوليزم دو باز هو هذاك لابور انرجيتيك اللي تيحتاجو الجسم ديالك، يعني هذاك لو مينيموم اللي خاصك باش تبقى واقف، الجسم ديالك خدام، لي زورغان ديالك خدامين وكلشي خدام. حيت سينو الا ما خديتيش هذاك لو ميتابوليزم دو باز غادي تقدر تسخف او لا غادي تبدا تاخذ من الخزان ديالك، يعني من بيت الخزين ديالك. بيت الخزين ديالنا شنو هو لو موسكل، هو الكبده. اي دونك بالنسبه لهاد الناس ما خصوش يتخاد من البيت الخزين ديالهم. هنايا لو ميتابوليزم دو باز كل واحد عنده لو ميتابوليزم دو باز ديالو، مي اون موين تيقولوا باللي لو ميتابوليزم ديال العيالات هو 1200 كالوري، وبالنسبه لو ميتابوليزم دو باز ديال الرجال هو 1400 كالوري. ولكن هنايا لا ديفيرونس سي كو واحد راه تقدر تلقى عنده لو ميتابوليزم دو باز ديالو هو 1000 كالوري، وواحد اخر لو ميتابوليزم دو باز هو 1500 كالوري كيف سبقت شرط في الاول. دونك هنايا لو ميتابوليزم دو باز دو شاك بيرسون راه ماشي هو ديال هذاك البادي بيلدر اللي بغيت نولي بحالو او لا هذاك سبورتيف اللي بغيت نولي بحالو، حيت كل واحد بوحدو. لو ميتابوليزم دو باز ديالكم الا بغيتو تحسبوه راه كاينين بزاف ديال لي لوجيسيال سور انترنت، تقدروا تلقاو بحال مثلا دي سيت تيحسبوا فيهم لي ميتابوليزم دو باز باش تعرفوا لو ميتابوليزم دو باز ديالكم، يعني هذاك لو مينيموم اللي خصكم تاخذوه في النهار عاد لابور كالوريك اللي غادي تزيدوه باش تزيدوا في الوزن. حيت اون فوا بغيتو تزيدوا في الوزن ديالكم غادي تزيدوا في لابور كالوريك. ولكن هادشي ما تيعنيش انني لو جور و لوندومان من مورا ما نشوف هاد لا فيديو غادي نفيق ونقول للوالده عافاك هذيك الخبزه ديال القمح اولا ديال الشعير، سي امبوسيبل. دونك هنايا الا درتو بحال هكا غادي تصبروا النهار الاولاني، النهار الثاني، النهار الثالث غادي تلاشيو، ما تبغيوش تاكلوا. خصوصا الناس اللي تيكونوا معكازه باش ياكلوا، انا بيناتهم، وغادي نقول لكم كيفاش ما بقيتش معكازه من بعد ان شاء الله. اي دونك ما يمكنش ديروا بحال هكا، ما غاديش نفيق ونقول لك كل خبزه، لا، خذ واحد ربيع، كنتي تاخذ ربيع دير نص، كنتي تاخذ نص دير خبزه لاروب، كنتي تاخذ خبزه لاروب خذ خبزه. دونك غادي تبداو هكا بشويه بشويه. بالنسبه لو ميتابوليزم دو باز كاينه واحد الطريقه اخرى كيفاش تيتحسب عند لي نوتريسيونيست وعند لي دييتيتيسيان، اللي هي اون ماشين تتحسبوا فيها تخرج فيها لو ميتابوليزم دو باز، لو بوا ايديال، لابور كالوريك جورناليي، لا ماس musculaire, la matière grasse, l'eau, هادشي كامل تتخرجوا لك هذيك لا ماشين. دونك هادشي بالنسبه لو ميتابوليزم دو باز.
بالنسبه للخروج هذا هو لو دوزيام بوين و سي تري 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 امبورطون انني نهضر عليه. بالنسبه للخروج كاينين بزاف الالوان وكل لون تيعني واحد الحاجه وكل شكل ديال لاسيل اولا ديال الخروج اللي هو يا اوترومون دي الا ما فهمتوش شنو هو الخروج اولا لاسيل اللي هي كاكا حاشاكم. دونك هادو غادي يشرحوا لكم شنو هو علاش ما تتزادوش في الوزن. غادي نعطي لكم لو كا ديالي كاكزومبل مثال. انايا فاش كنت ديك الساعه في لانستيتو تنقرا كنت ناخذ تقريبا لي فريتور دائما بعدا لي موفيز ابيتود اليمونتير كانوا عندي انايا. سي كو كنت نفطر بموناضه تنفطر بالمسمن تشيز. راه دابا معروف ان شنو هو التشيز هو هذاك المسمن ديال الفورت مع الفرماج الكاشير الكيتشوب الحار وتتلويه وتتاخذو ومعاه قرعه الموناضه. هذا هو الفطور ديالي. اي اون بلوس كنت ناخذ بحال مثلا دي فريتور كنت ناخذ دي ساندويتش دي بانيني هادشي كله فيه ليدان. لي سيل ديالي باش غادي نعرف راسي بلي راه ما تنستافد حتى شي حاجه. كنت ديك الساعه في اون ستاج في سويسي ديال الرباط في لا ميديسين سي. لا ميديسين سي هو لو سيرفيس ديال الغاسترو يعني ديال الجهاز الهضمي. كانت عندنا واحد لا باسيونط وكان انا بروفيسور بن عزوز ميدسان شيف ديال لو سيرفيس الله يذكرو بالخير. سي فريمون parmi les profs que j'admire beaucoup. Il est très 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 compétent. J'ai jamais rencontré un prof بحال هويا. Vraiment il traite le patient de A à Z. ما تيفل حتى شي حاجه. دونك بسببو باش عرفت بلي انايا راه جا ان بروبليم. لو بروبليم اللي كان عندي ابري لو كيستيونير ديال هذيك لا باسيونط سي كو لي سيل ديالي كانوا شويه بحال فيها لا دياري ما كانوش مجموعين ما كانش عندهم ان اسبي زعما عادي. سي كو هذاك لاسبي عادي سي فريمون غار فاش تيكون عندي. اي بوي ملي تنخلي لي سيل ديالي في الطواليت سي كو غير اونتر طون ما بين تنغسل ايديا وتنرجع للطواليت من بعد نشوف تلقى فيهم بقيعات ديال الليدان. اي اون بلوس تلقى في لي سيل ديالي بحال الخنونه لي غلير بحال الخنونه. دونك سا سينيفي كوا هادشي كامل؟ سا سينيفي كو انايا ما تيتهضموش ليا الليدان. اي دونك دوكو ما تيتهضمش ليا الليدان. شنو تيوقع؟ داك الليدان اللي ما تهضمش تيجر معاه لي نوتريمون كاملين وتيمشيو في الطواليت. سي فري كنت ناكل ديك الساعه بزاف ولكن تنقول علاش ما تنزادش في الوزن. سي كو ابين تيتزاد فيا واحد 1 كيلو ولا 2 كيلو مره في 3 شهور ولا 4 شهور. اي جو كومبرون با. دونك ملي قرينا في الغاسترو واحد لو موديول واحد لا لوسون جو فو دير لقيت بلي انايا راه عندي هادوك لي سيل. اي دونك هادوك لي سيل سا سينيفي كو واخا ناكل تناكل ما غاديش تهضم ليا الماكله ديالي. بسبب اش؟ بسبب لو تيب داليمونطاسيون اللي هو يا نيميرو 3 اللي هو يا لو بوين الثالث. لو تيب داليمونطاسيون انايا كانت ماكلتي كلها ايدان يعني ما غاديش نتزاد في الوزن. سي فري تيقول لك الا بغيتي تزاد في الوزن خذ ليدان. انا لو كا ديالي الحمد لله سي كو لقيت راسي بلي اصلا ما تنخدمش ليدان طون ميو. سي كو جو بو فافوريزي لي موسكل اكثر من الشحمه. ولكن واحد اخر غادي يزيد في الوزن غادي يزيد الوزن ديالو بدون فاصون با استيتيك يعني اللي غادي يتزاد في الوزن غادي يولي بحال الخنشه ديال الطحين. دونك نتوما هنايا غادي تختاروا سوا الخنشه ديال الطحين سوا تبقاو استيتيك يعني ديروا لا ميسكولاسيون. دونك هنايا شنو درت؟ j'ai changé mes habitudes alimentaires progressivement. يعني ماشي لو جور لوندومان غادي نقول صافي ما ناخذش لي فريتور سي امبوسيبل. بقيت بشويه بشويه حتى حيدتهم الحمد لله. دابا يعني لي فريتور صافي شي 2 موا ولا 1 موا باش خديتهم ولكن ما بدتش الحمد لله. جو مو سون بيان ميم هذيك الماكله ديال الزنقه ما بقيتش تناكل في الزنقه وليت تناكل في الدار. وليت تندير لي بريباراسيون ديالي في الدار. اللي متبعني في انستغرام راه عارف لي روسيت اللي تندير. ان شاء الله غادي نديروهم من بعد. سو سون دي روسيت هيبر بروتييني
mais sans complément alimentaire اللي غادي نهضروا عليهم من بعد. Donc le type d'alimentation c'est très important pour la prise de poids. نتوما تختاروا اش من نوع d'alimentation اللي بغيتو. Le quatrième point. Donc هنايا le quatrième point c'est que خصكم تكونوا ponctuel في les repas ديالكم. يعني الا كنت تنفطر مع 7:30 خصني دائما نفطر مع 7:30 الصباح. خصني ناخذ لا كولاسيون ديالي اولا الوجبه الاضافيه مع العشاء خصني ناخذها مع العشاء. تنتغدى مع 12:30 نتغدى مع 12:30. عندي دو كولاسيون من مورا الغداء خصني ناخذهم، يعني مع 4 اولا مع 6 خصني ناخذهم. عاد العشاء وعاد لا كولاسيون ديال الليل. ما ديوش عليا راني مريضه مروحه واحد شويه. دونك الجسم ديالنا راه حتى هو الي بونكتويل، راه بحال الناس. الا بغيتو تزادوا في الوزن سي كو خصكم ديروا لو فراكسيونمون دي ريبا، يعني ناكل من ساعتين اولا 3 سوايع ولا ريبا ديالي يكونوا بونكتويل. هاد الوقيته ديال الماكله صافي ديال الماكله، ماشي غادي نقول لا ماشي مشكل خليتها من بعد ونجمع هادي مع هادي، اولا نقول ماشي مشكل زابيت لو بتي ديجوني سي با دو سوسي ماشي مشكل هانيه. لا خصكم تاخذوا لي ريبا ديالكم كاملين. وكي قلت لكم في الاول سي كو غادي تبداو تزيدوا بشويه بشويه، ماشي غادي تزيدوا كلشي في خطره واحده. لو ديرنيير بوين اولا لافون ديرنيير جو بونس اللي هو يا لا ميسكولاسيون او لا سبور. سي فري لو سبور تيجوي هنا، مي هنايا بالنسبه للدراري اولا البنات اللي باغيين يزيدوا في الوزن غادي تشوفوا اش من موسكل بغيتو تخدموا. بالنسبه للدراري تيخدموا بزاف هنايا، بالنسبه للبنات تيخدموا بزاف هنايا، مي جو كونساي باش تخدموا لو كور ديالكم كامل. يعني بالنسبه للدراري حاولوا تخدموا الكتاف ديالكم، مي ما تنساوش هنايا لتحت. راه بالنسبه للدراري اللي تيخدموا الفوق وتنساو لتحت راه سي با بو افوار دو تو. عرفتي كي تتبانوا بحال لا كوردون وهاز واحد لافاش كيري. سي لا ميم شوز، ما سي با بو افوار. بالنسبه للبنات سي لا ميم شوز، ماشي غادي تزيدي في الباسان ديالك لتحت والفوق تخليه خاوي، لا خصكم تخدموا لو كور ديالكم كامل. قبل ما تبداو لا ميسكولاسيون عرفوا شنو هما لي موسكل اللي عندكم، شنو هو لو تيب ديكزارسيس بور شاك موسكل، وديك الساعه خصكم تشوفوا ان كوتش ديالكم باش تكون اون بون بريز دو ماس. Et enfin, les compléments alimentaires. Récemment, il m'a contacté واحد الدري، je pense واقيلا جوج، قالوا لي c'est que je fais de la musculation et je prends des compléments alimentaires. Le type de complément alimentaire هو la whey راه معروفه عند الدراري والبنات اللي تيديروا la musculation. Mais il y a pas de prise de masse. C'est quoi le problème? Le problème asidi اللي غادي نقول لك شنو هو عندك سي كو ما تاكلش باينه سي سور، اولا تتحرك بزاف، اولا ما تاخذش كثر من لابور ديالك كالوريك، اولا تي با بونكتويل. سي كو تتزابي لو بتي ديجوني، لو ديجوني ديالك، لي كولاسيون. راه لي كولاسيون خصكم تاخذوهم، لو بتي ديجوني خصك تاخذو، لو ديجوني لو ديني ديالك خصك تاخذو، هادو كاملين خصك تاخذهم. وراه هذيك لاوي راه ماشي هي اللي غادي تغلظك ولا غادي تزيدك في الوزن. لا ديرنيير فوا جيتي في لا سال اي دونك واحد السيده بداو تيهضروا شي عيالات وتيديروا لا ميسكولاسيون، اي بي ابري وحده قالت لهم لا الناس ديال لا ميسكولاسيون عايشين غير بلي بودر و بلي زانجيكسيون بلي كومبليمون اليمونتير. جي با كومبري. با نو، الناس لي بادي بيلدر اللي هما كاع معروفين في العالم كامل ما يمكنش يربح لا كومبيتيسيون ديالو بلا ماكله. خصو ياكل وياخذ لو كومبليمون اليمونتير باش يدير لا بريز دو موسكل. راه ما كايناش واحد لا بريز دو موسكل غير بلا وي اولا بلي زيزولات اولا بلي بي ا سي سي اولا بلوميغا 3 اولا جون سي ريان. كاينين بزاف ديال لي كومبليمون اليمونتير، هادشي راه ما كاينش، راه سي امبوسيبل. دونك بالنسبه لكم الدراري والبنات اللي تيديروا لا ميسكولاسيون
عافاكم فكروا مزيان في هاد لي 6 بوين اللي اذا وصلنا للاخر ديال الحلقه ديالنا. نتمنى انكم استفدتوا من هاد لا فيديو. الا عجبتكم ضغطوا على اعجاب او لايك او جيم، بارطاجيو مع الناس اللي يقدروا يستافدوا من هاد لا فيديو. الا كنتو جداد مرحبا بكم، ما تنساوش انكم تضغطوا على سابوني او لا سبسكرايب او لا اشتراك باش يجيكم الجديد ديال القناه، كذلك الجرس الصغير باش يجيكم كلهم لي فيديو. ان شاء الله غادي يكونوا دوطرو روبريك في هاد لاشين. ما نسيتش الناس اللي سولوني على لا بيرت دو بوا كيفاش ينقصوا من الوزن ديالهم. بالنسبه لهاد الموضوع ديال لا بريز دو ماس غادي يبقى ان شاء الله سكسيسيفمون، يعني غادي يكون هذا دائما هذا لو سوجي، وغادي يكون كذلك دوطرو سوجي. غادي نبروبوزي ان شاء الله دي روسيت ريش اون بروتيين. بالنسبه للناس اللي هما في انستغرام او لا في فيسبوك متبعيني راه عارفين لي روسيت اللي تندير. غادي نديرهم لكم في هاد سور لا شين ان شاء الله. جو بونس ا بارتير دو لا سيمين بروشين، مي جو بونس لا سيمين بروشين غادي ندير لكم لو بروغرام اليمونتير ديالي، كيفاش تنبريباري لو بتي ديجوني، لي كولاسيون، لو ديجوني و لو ديني و البري ورك اوت ناتوريل سون كومبليمون اليمونتير. دونك قلت في الاول نبدا معكم سون كومبليمون اليمونتير، حيت ميم كاينين الناس اللي ما يمكنش لهم انهم يشريو هذوك لي كومبليمون اليمونتير حيت شويه غاليين. دونك بالنسبه للاسئله ديالكم ما تنساوش انكم تكتبوهم ليا في لي كومونتير ديال في لي كومونتير لتحت، كذلك لي بروبوزيسيون. اذا نتلاقاو نهار الثلاث ان شاء الله. سلامه.